والله العظيم انه هو يسوي حركات وينطر ردة فعلي. شنو هالحركات؟ ها نوحي؟ شنو يعني؟ شنو يعني كذي حاط اقعد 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 مع ماكا. Oopsie. Oopsie daisy. في عسل قاعد ينقط. آدم ice cream ماما. Go go for بابا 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 يجيبك. شنو ماما؟ شنو قاعد تقول؟ والله ما ادري شنو قاعد تقول. هذا ice cream، هذا ice cream strawberry. طبعا ادم وصل لمرحلة it's okay ماما، انه هو يعتمد على نفسه وما يرضى احد يوكله، وهو يمسك القفشه، ووصل مرحلة انه هو يبي يختار ال outfit. طبعا كلنا خذينا برد وكلنا فينا نشله، بس الجو حار ما ادري شلون اشرح. It's okay حبيبي، انت it's okay ماما، eat eat your ice cream، مالك شغل بهذا، انا نظفه بعدين، انا نظفه. Eat. ماما ذايب كله، تبي انا اوكلك؟ ذايب راح يطيح. ها. نونو خلينا انا اوكلك ماما، قاعد يطيح. You can eat. Monkey, monkey. بسم الله الرحمن الرحيم. طاعوا شوفوا ما نقدر نخلي اكلنا برا، اي ال monkey ياكله. يا monkey حبيبي، استأذنت؟ انت استأذنت؟ انت استأذنت؟ كليت كل اكلنا؟ كليت اكلنا؟ يا monkey، يا monkey، يا monkey، monkey. Hey hello. يما اخاف، يعني اخاف انه يعني اهم شيء. Hello, my name is ادم.